اليوم الفيديو هو غزل معلم، غزل من بدايته لنهايته. اذا عندك هيك كلمة غزلية اكتبها تحت. غزلية؟ كيف غزلية؟ كيف زبطت معي؟ ما بعرف. الترند هو انه غازل حسب برجك او شغلك، غازل حسب جنسيتك. تمام، مبين مو عربي الشخص الاخ هون. انا افغاني وانت احلى بخاري. ايوه شو هاي بخاري؟ بخاري بخاري اللي بخرك ان شاء الله. ايش هاي بخري؟ هاي بالافغاني؟ شو الافغاني يحكوا عربي يا جماعة؟ انا بعرف الافغان ما يحكوا عربي، شلون صار عربي يعني؟ شوف الاخ هون ايش تخصصه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كمبيوتر وانتي معالجة. هلا هو كمبيوتر وهي معالجة، ما شاء الله يا ابا التشبيه التشبيه. انا هلا مثلا اذا بدي اشبه شو اقول؟ تخصصي ولا برجي؟ انا يوتيوبر وانتي مشاهداتي. شو هذا؟ شو هذا تخصصه والله؟ انا TikToker وانتي trendy؟ اوه حلوة هاي، لا حبيت والله، عم يطلع مع العالم. غازل حسب برجك، شو انت برجك الثور؟ انا الاسد انت فريستي. لا ما شاء الله ما شاء الله على الغزل هذا، يعني انت اسد وهي فريستك، ايش خليت بحبيبتك انت اذا هيك؟ فريستك يعني حتاكلها. تفضل. انا القوس وانت بين قوسي. حلوة. انا العقرب وانت حيتي. انا عقرب. شو اقول لها؟ اكتبوا لي تحت بالكومنتات، انا عقرب وانت الحية، انت حية. انا الجوزاء انت جو، جابت ام العيد. انا الجوزاء وانت جوزي، كيف زبطت معك؟ كيف زبطت معك؟ انا الجوزاء وانت جوزي. خلص. جوزته بالبرج. غازل حسب تخصصك. انا مشهور وانت الشهرة اللي اتمنى اوصل. Wow الله عليك، ما ادري شو اكتب والله، جبت العيد. لو ما كتبت احسن لسه يعني كان. انا اقول قصص وانت احلى قصة what. حلو، wow والله damn يا جماعة، والله حلو، حبيت والله كفو. طبعا هذا انا بحب في فيديوهات له تابعتها، كفو. غازل حسب برجك. شو برجها؟ شو برجها؟ جيبوا لي برجها لنشوف. انا الميزان وانت اتزاني، يعني هي ميزان وهو اللي يعملها متوازنة بيض. ترى انا شوفوا قديش صريح يا جماعة، بقول الشغلات الحلوة. انا غازل حسب لقبك. What؟ هي جديدة. انتو زعتورات قلبي؟ هاي مين؟ شو ايش برجك انت؟ انا الثور. ما اعرف ايش غازل عاد. حلوة هي، انا الثور وما بعرف ايش غازل عاد. غازل حسب برجك، نشوف هون ايش. عقرب انا بس مش هاديك. لا العقرب انا وانتي لدغتي، دي لدغتي. لا بدي اقتل المرأة كيف؟ لا مثلا هي بتجي انا العقرب وانتي ولا شيء. لا مو حلوة هيك، مو ظابطة. انا العقرب وانتي مشكلة، انا برجي العقرب. خلينا نشوف. انا القوس بقلبك غرست. بيض، wow بيض، wow توقعت انه لا لا حلو حلو. غازلها حسب شغلك. شو عم اشتغل؟ انا خندرشي وانتي معلم. والله جبت ام الحالة انت، ترى قصفتها قصف حرام. Okay انت بس شوفوا طيرة التليفون معلم عالم تاني. بتعرفوا انا كمان هيك بصير معي، هلا وقت حدا بجفني او مثلا بيقع مني التليفون بصير الحقه بيقع معه. بس لحظة يا جماعة، الغنية بس هيك كأنه لها لغز بالموضوع. وأنس بعد ما ترك بيسان صار مقدرش أبعد عنك حبك ليا وحركات. يا عمي يعني ايش معنى معلانا يعني بالضبط؟ ما بعرف يا جماعة، انا هالامور ما بدي احكي شغلات تطلع مني، لا خلص. بس شوفوا بدي احكي لكم شغله، حاسس لانا انه من البنات لا ما عندها هيك امور، ما عندها شغلة حب وما حب وحركات، انا هيك بحس. لا تاخذوا مني غير الحكي الفاضي، okay حكي فاضي، فانا هيك بحس. شوفوا بصراحة من اكثر الناس اللي هيك يجيبوا مشاهدات مع بعض اللي هنا ال couple، يعني ال couple يعني بنت وشب اكثر شيء. فانا هلا معلم هذا العونة. بيسان. والله شوفوا بيسان حلوة البنت يعني، بس يعني بحسها يا بيسان انه صغيرة، يعني بعمرها صغيرة عن الشغلات اللي عدت فيها كلها، المشاكل، الحب، الحركات هي، احس انه صغيرة بعدها عن هالشغلات كلها. فما بعرف، الله يوفقها احسن شي خيو. okay بيسان كانت تحب مرسال قبل جواني وانس. لحظة، مين مرسال؟ مرسال ما اعرف مين. okay يا جماعة الخير، مشكلة الناس فانزات، شوفوا كيف هيك بيساووا مشاكل مع الناس، مع ال YouTubers. في ناس هيك مريضين بس يحطوا هيك امور. شوف يا عمي، البنت هون بتعرفوا قديش عمرها كان؟ بتعرفوا بنت اذا هلا بجوز تدخل جديد 18 يا لساتها ما دخلت، يعني هون كان عمرها 15 سنة. تخيلوا انتو ان بنت بعمر 15 16 رح تعمل ايش؟ انا مشان هيك يا جماعة انه ما بحب انه البنت اللي قاصرة او هيك تحب وتدخل بالمجال. بعدين معكم خلاص حاج. هو الزلمة عم يقول بعدين معكم حاج، يعني يكفي، بس ما بعرف. الله الله، يعني على اساس حطت قلب انه تخاف على حالها من العين، عرفتوا شلون؟ لا تطلعوا عليها، لا تصبوها بالعين البنت. يا ربي ما بعرف التيك توك عالم تاني. سؤال بدي تجاوبوني عليه. طيب انا فيني اغازل متابعيني؟ فيني ولا لا؟ okay انا الفيديو وانتم المشاهدة. لا لا مو ظابط، انتم الشهرة وانا المحتوى. حلوة ما okay حبايبي، اكتبوا لي تحت بالكومنتات هيك شغلات عن هالترند حلو، يعني حبيت الترندات كثير، فاعطوني هيك شغلات بدي اشوف الكومنتات كلها، تمام؟ فبحبكم كثير. لا تنسوا اللي ما حط like يحط like، واللي ما كتب لي comment حلو ينزل تحت comment يكتب comment، وكمان روحوا تابعونا على الانستغرام، بنزل شغلات حلوة هونيك. بحبكم كثير، كان معكم شادي، اشوفكم فيديو جديد، سلام.